أكبر مؤسسي الفكر الشيوعي، أفكاره غيرت العالم ل100 عام من بعده. لعبت أفكاره دورا هاما في تأسيس علم الاجتماع وفي تطوير حركات الاشتراكية والشيوعية. قامت على أفكاره إمبراطورية كان لها كل الأثر في الحرب العالمية الثانية والحرب الباردة. كارل ماركس، الرجل الذي غير العالم بقلمه. ولد كارل ماركس في مدينة تيرير الألمانية في 5 من مايو عام 1818 لعائلة يهودية. ولم يكن ماركس يهوديا دينا بل عرقيا فقد كان والده أول من تلقى تعليما علمانيا. بعد كتابته لعدد من الصحف انتقل إلى باريس، والتقى هنالك فريدريك إنجلز، وعملا معا على سلسلة من الكتب، ثم نفي إلى بروكسل وأصبح قياديا بارزا للحزب الشيوعي. ثم تم نفيه مرة أخرى إلى لندن، حيث عانى هنالك أقسى أنواع الفقر، حتى أنه لم يستطع الحصول على دواء لابنته، وانتهى به الأمر بوفاته بمرض رئوي في 14 من مارس عام 1883. اشتملت نظريات كارل ماركس على أن العمال الذين يقومون بالأعمال اليدوية خصوصا كانوا مستغلين من قبل الرأسماليين، وهم الذين يملكون وسائل الإنتاج بالأخص المصانع، ولكنهم يقومون بعمل بدني بسيط. ومن هنا ظهر مفهوم الثورة العمالية. فقال بكتابه رأس المال أن هذه الثورة فقط قادرة على إنهاء هذا الظلم، وعندها تقوم هذه الدولة الاشتراكية التي تتضمن إلغاء الملكية والميراث ومركزية الائتمان ووسائل التواصل والنقل وغيرها الكثير، كلها تكون بيد الدولة. بعبارة أخرى، كل شيء بيد الدولة. وقد آمن ماركس بأنه لا يمكن تطبيق نظرياته إلا بنظم وحشية، وقد قال ذلك بنفسه في كتابه. بالطبع في البداية فإن الشيوعية لا يمكن أن تتحقق إلا من خلال ما يشبه الغارات الاستبدادية. يمكن أن تتحقق غايتها فقط عن طريق الإسقاط القسري لكل الأشكال الاجتماعية الموجودة، كل الأشكال الاجتماعية، وهذه تشمل الدين والعائلة والممتلكات الشخصية والحرية والديمقراطية. جميعها يجب أن تسقط لتحقيق الرؤية الماركسية للفردوس الأرضي. وبما أن قلة فقط سيتنازلون عن حريتهم وممتلكاتهم طواعية، فالدولة الماركسية دائما تحتاج إلى السلاح، السجون والإعدامات الجماعية. توفي كارل ماركس، وأصبح العالم يقرأ كتبه ونظرياته، وبدأت الأحزاب الشيوعية بالسير على أفكاره وتبنيها، حتى قامت الثورة البلشفية بعده ب34 عاما عام 1917 تحت إمرة فلاديمير لينين وقائد الجيش الأحمر ليون تروتسكي وكامل الحزب البلشفي والجماهير العمالية، وكل هؤلاء يتبنون أفكار كارل ماركس. نجحت ثورة العمال، وتم تأسيس الاتحاد السوفيتي الشيوعي الماركسي، وأصبح الاتحاد السوفيتي أحد القوى العظمى في العالم إلى جانب الولايات المتحدة، وأصبحت الأنموذج الأول للأنظمة الدكتاتورية في العالم: الصين، أوروبا الشرقية، كوريا الشمالية، فيتنام، كوبا، فنزويلا وبوليفيا. والمشكلة الوحيدة المشتركة بين كل هذه الأنظمة أنها قائمة على أفكار كارل ماركس، وحيثما تطبق أفكار ماركس ينهار الاقتصاد ويسود الإرهاب والمجاعات والمعاناة الإنسانية بأقصى أنواعها، وهذا لا يستثني أي من هذه الدول، وكلها قامت على أكتاف أعداد لا تحصى من الطغاة الذين تبنوا أفكار ماركس، ابتداء من لينين وستالين، مرورا بماو في الصين، حتى كاسترو في كوبا. كانت نتيجتها هذه الشيوعية مقتل 100 مليون شخص واستعباد أكثر من مليار آخرين. هذا عدا عن الآلاف المهجرين من بلادهم على مر الأعوام. قصة كارل ماركس تبين لنا أهمية الفكرة، فلو أن كارل ماركس توقف عن الكتابة بعد نفيه، أو أنه لم يكتب عن الاشتراكية والشيوعية، لما انتشرت أفكاره، ولما قامت ثورة العمال، ولما تأسس الاتحاد السوفيتي الذي يعد الطرف الآخر في الحرب الباردة، وأحد الأطراف في الحرب العالمية الثانية، وأحد القوى العظمى في العالم.
ولولا أفكاره لما قتل أكثر من 1,000,000 شخص وهجر آلاف آخرون. فهل سوف نعطي اليوم أهمية للأفكار التي تنمو حاليا في بلداننا؟